السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مهند جلال في قناتنا قناة عالم الأرباح الإنترنت. شرحنا لهذا اليوم هو عن موقع، وهو موقع صادق جدا واسمه جولدن فارم. وهو هذا الموقع الذي سوف نقوم بشرحه في هذا اليوم في هذا الفيديو. وطبعا هذا الموقع صادق جدا، وطريقة عمل على هذا الموقع جدا سهلة، وأيضا تجدون الرابط الموقع أسفل هذا الفيديو. وطرق الدفع أيضا لديه 3 طرق للدفع، طبعا دفع عن طريق الباير والبيتكوين وأدوف كاش. قبل ذلك لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس يصلكم كل جديد إن شاء الله. ونبدأ الشرح على بركة الله. طبعا للتسجيل تقوم بالضغط على التسجيل هنا في هذا المكان. تقوم بكتابة الاسم المستعار والإيميل، ثم تقوم بكتابة البريد الإلكتروني وإعادة كتابة البريد الإلكتروني، ثم تقوم بالضغط على لقد قرأت وقبلت قواعد الشروط مع المشروع. بعد ذلك تقوم بكتابة هذا الأرقام في هذا المكان، ثم تقوم بالضغط على التسجيل. وقبل ذلك يا إخواني ننصحك دائما بأن تقوم بقراءة شروط الموقع حتى لا تواجه أي مشاكل. وبعد ذلك بعد التأكيد تقوم بكتابة البريد الإلكتروني وكلمة السر، ثم تقوم بالضغط على ادخل، ثم تقوم بكتابة الأرقام هذه في هذا المكان. طبعا هذا تعليق هذا الهاتف. وهذه هي واجهة الموقع لتسجيل الدخول. هنا بياناتك الشخصية كاملة، وفي هذا المكان هي القائمة، هنا الأرباح، معك هنا رصيد ورصيد السحب، وهنا ملف وإعدادات الحساب والخروج من الحساب. طبعا كبداية تقوم بالضغط على المكافأة اليومية. طبعا لقد قمت بالضغط على المكافأة اليومية، وخلال 2 و25 دقيقة سوف أحصل على المكافأة اليومية. أنت سوف يظهر لك هنا جمع المكافأة اليومية، والحد الأدنى للمكافأة هي 10، والحد الأقصى هي 100 بطاقة نقدية. هذه المهمة الأولى. المهمة الثانية، عندما يكون لديك 150 مبلغ نقدي فضة، يعني تقوم بالضغط على شراء طيور. وهنا قائمة شراء الطيور. طبعا لكل طير مبلغ محدد وإنتاجية محددة في هذا الطير. فمثلا الطير الأول وهو أخضر، إنتاجيته 5 في الساعة الواحدة، وتكلفته 150 فضة. طبعا اشتريت 8، وكل طير له ساعة، له إنتاجية مخصصة وتكلفة مخصصة. طبعا عند الشراء تقوم بالضغط على اشتري في هذا المكان. طبعا هنا في هذا المكان تقوم بتحديد كم تريد أن تشتري، طير واحد أم طيرين، ثم تقوم بعد ذلك بالضغط على شراء. لا يهم ذلك، أنا قد قال لي هذا الموقع قبل أن تشتري الطيور عليك جمع البيوض في المستودع. طبعا بعد شراء الطير نتوجه إلى مخزن البيض في هذا المكان، في مخزن البيض نتوجه إليه. هنا مخزن البيض في هذا المكان.
و... وهنا أن الطير الواحد، يعني عدد الطيور الأخضر كم جمعت لك. وهنا ثم تقوم بالضغط على الجمعة كلها. طبعا عند الضغط على الجمع البيض كاملة سوف يظهر لك هنا عدد البيض في هذا المكان في اللون الأخضر، واللون الأصفر في هذا المكان، وكل لون من الطيور خاصيته في البيض. وطبعا الشيء الثاني وهي بيع البيض في هذا المكان، تقوم ببيع البيض. وكمعلومة أساسية، سعر البيض في هذا الموقع 100 بيضة تساوي 1 عملة فضية، يعني قليل جدا. انظر، الذين 867 بيضة يأتينا مبلغ العملات الفضية 8.67 عملة فضية. بعد ذلك تقوم ببيع كل شيء، تقوم بالضغط على بيع كل شيء، وها قد ربحنا 8.67 عملة فضية. طبعا تقسم الأرباح في هذا الموقع بالنسب، وأكبر نسبة هي رصيد الشراء وهي نسبته 70%، والباقي النسب للسحب. طبعا في هذا المكان المبادلة الفضية، ولكن الحد الأدنى للمبادلة وهي 1000 فضة. طبعا المبادلة يعني أن تقوم بتحويل من رصيدك السحب إلى رصيدك إلى الشراء فقط في هذا الشيء، ويعطيك نسبة الحصول على المشتريات 20%. يعني لو قمت بتحويل 1000 فضة يعطيك 1200 فضة، ثم تقوم بالضغط على المبادلة. وهنا حساب الأرباح، يقوم بحساب أرباحك في عدد الطيور لديك. طبعا أولا يقسم حساب الربح على شكلين، الشكل الأول الشراء، والشكل الثاني العوائد وهي السحب. يقسمها خلال 24 ساعة، طبعا لا يجمعها كاملة وغير ذلك. وهنا بريد للحالات، يعني الرابط الحالات الخاص بك. هذا هو رابط الحالات الخاص بك، هذا هو رابط الحالات الخاص بك، أو هذا أيضا. طبعا هنا بالإنجليزي، باللغة الإنجليزية، وهنا باللغة الروسية. ويقول لك هذا الموقع ستحصل على عملات فضية لكل إعادة تعبة الحساب من قبل الشخص المدعوم من قبلك، يعني الذي قام بتسجيل عن طريق الرابط الخاص بك. الدخول غير محدود، يعني ليس هناك حد للدخول. حتى العديد من الأشخاص المدعوين يمكنهم جلب أكثر من 100,000 نقطة من الفضة، يعني يمكنك ربح الكثير من الفضة. طبعا السحب، كيفية السحب، ما هو الحد الأدنى للسحب؟ وهي 100 روبل. 100 روبل الحد الأدنى للسحب، ولكن مشكلة في هذا الموقع أنه يجب عليك تعبئة الرصيد وهي أيضا 100 روبل. طبعا كيف أقوم بتعبئة الرصيد؟ تقوم بالضغط على ريفرش أكاونت، تختار نوع التعبئة التي تريد أن تعبيها، الباير أو أم البيتكوين. هنا المبلغ المحدود،
طبعا بعد كتابة المبلغ المحدود تقوم بالضغط على قم بتجديد الحساب، وبعد ذلك يمكنك سحب على أرباحك بسلاسة تامة. طبعا هنا يقول لك أدرك المبلغ، فأنت تريد تجديد حسابك بالروبل. بعد التجديد سيتم إدخال العملات الفضية في حسابك، وهذا أمر مهم جدا. بعد أن تقوم بتجديد الحساب تقوم بالضغط على السحب، تختار المحفظة التي تريد سحب الأرباح منها، وأنا سوف نقوم بالدخول إلى الباير، محفظة الباير. تقوم بكتابة عنوان الباير الخاص بك، ثم تقوم بتحديد كامل المبلغ الذي تريد سحبه. وهنا الحساب العمولة، حساب العمولة 1.5 روبل. بعد ذلك تقوم بترتيب المكافأة. وهنا قد انتهى شرحنا. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والتعليق ولايك، وأيضا قم بزيارتنا على المواقع، على مواقعنا التواصل، تويتر والفيسبوك والانستغرام وأيضا تليجرام، وأيضا قم بزيارة المدونة الخاص بنا. أما قريب سوف نقوم بتحديث فقط شوية، وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.